السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا بكم خوتي الزينين، خوتي العزاز، كالعادة والمعتاد في فيديو جديد، نتمنى أنه يعجبكم. في الصورة هذه قال لك شاهد حجم التلفاز أمام غسالة الصحون. أوه المرأة عمرها لا كانت غسالة صحون. كي نطلب من تليفوني يزيد يصبر معايا شوية، قال لك تليفوني كيولي يبكي بالشهقة من هيه المسكين. هذو السكان الأصليين يرجعوا للثلاجة بعد كل رمضان ولا بعد كل عيد صغير ولا بعد كل عيد كبير كي يخلص اللحم. هنا قال لك الأخت المتزوجة كي تجي تبات وتفرش هي ولادها في الأرض. تضحك صراحة. نجو الصورة اللي بعدها، قال لك الخصوصية في دارنا، بالأخص إذا شافوك تحكي بزاف في التليفون يقعدوا غير يعسوا فيك. العفسة هذه تصرالك غير كي تكون retard ولا كي تكون قلق. والله يا خاوتي في هذه ما غلطوا، jamais تصرالك غير كي تكون مقلق. كي شغل كراج يتفتح الصباح ويتغلق في الليل، ايه بريدي موب، ساعات تجي راح تفليكسي الواحد في الليل تلقاه مفرمي. هنا في النكتة هذه قال لك لحمك يشوك كي تشوف ال message تاع Alger Poste ويقولوا لك راه دخلت الشهرية. في الصورة هذه قال لك صورتك في ال profil كيفاش تكون دايرة، وكي عيطوا لك appel vidéo شوف شكلك كيفاه يولي. ننتقلوا للصورة اللي بعدها، قال لك كي نكون انا اول واحد قدام ال feu rouge، شوف وراه في ال rétroviseur شحال كاين يقعد يحسب فيهم. اما هنا قال لك هذاك صاحبنا اللي حاط في التليفون صورة تاعو fond d'écran، كارثة. اما هنا والله ما غلطوا خاوتي، غير اسرع من سر والصقر، هذو 200 و100 تجيبها منا تروح منا طيارة. No wonder they taught you. Meeting the need. Yeah! Thanks for buying Rumble Air. Lap 2. You're running mad. احبس احبس كيما راك الزين، دقيقة من وقتك. إذا عجبك الفيديو دير إعجاب ولايك الفيديو، ما راك خاسر والو. حفزنا بالتفاعل نتاعك بالجام باش نقدموا المزيد من النكت المضحكة والإبداع لك. يا جماعة يا جماعة ماكم خاسرين والو كي ديروا j'aime، j'aime راه يساعدنا ويطلع الفيديو باش نقدموا لكم المزيد. اتهلاو وما تبخلوناش، الله يحفظكم. Well, blow me down and butter my bagel. في الصورة هذه قال لك وانا نقرا في الميساجات من ال notifications. كاين اللي يقرا الميساجات غير الفوق الفوق بلا ما يدخل للماسنجر. في الباك كي تروح للتواليت حاشاكم ويجي معاك اللي يعس عليك، حل الباب ازرب، باينة يقول لك راه ينقل ولا كش ما راه يدير. في الصورة هذه قال لك طالب أدبي راح له اسم تاع فيلسوف وحاب يعمر الورقة وصاي يبدي يدير في الأسامي تاع les joueurs، كفاراتسخيليا وليفاندوفسكي فلاهوفيتش أوباميانغ. المهم يخلط وخلاص، ما يخليش الورقة فارغة. وفي الأخير وصلنا لنهاية الفيديو خاوتي الزينين، نتمنى أنه يعجبكم. المهم اقراو مليح واش راه مكتوب هنا وتهلاو خاوتي، ما راك خاسر والو. نزيد نعاودها لكم، ما راك خاسر والو كي دعمنا ب j'aime، راهي غير ضغطة زر، ما تبخلوناش اخاوتي. نتعاودوا في فيديو جديد، سلام.